نعم احنا نتعب، ونعم احنا نبكي، ولازم نبكي، عين ترى تدمع، ولكن ابشرك والله ما تدمع عليك، تدمع على نفسي. ليش؟ نزلتها لشخص مثلك ما يستحي. نعم ما يستحي، شخص طفل اناني بس يحب نفسه، متعلم على الخيانة، وجاني اوفيله مستحيل، هو متعلم ينخان، متعلم ما تحترمه. انت تنطي الشخص فوق احترامه، فوق حجمه، يتوقع منه انه يعطيك تحت حجمك بهواية. وصح الزمن تعبنا هواية، نعم وانت كذلك تعبتنا، بس ابشرك التعب ترى ما يدوم، ما راح يدوم، وراح نحب غيرك وراح نعاشر غيرك، اذا مو اليوم باكر، مو باكر عقبه، بس دائما لابد ان القادم يكون اجمل. وبشرك راح تظل انت بالاخير وتظل ورانا تتكلم علينا بالخير بالشر، بعد ما يهمنا، يعني بعد ما راح نلتفت الك. في السابق كنا نلتفت، اما اليوم فبعد مستحيل. وانت تجيني هسه كل يوم الف حجايه، روح امشي من قدامي شلون عالم نهاية، وما دام تحكي بظهري يعني تظل ورايا، ما دام تحكي بظهري يعني تظل.